السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة. قصتنا اليوم قصة ديال وحده اللي جاية من العروبية وحرطوا عليها عائلة الراجل تماره الكحله. كنظن بزاف كيدوزوا من هاد المرحلة هادي، surtout الا كانوا جايين من العروبية وجاو عند شي عائلة كفره بالله ما كيتقاوش الله، كتجيب ديك بنت الناس تحرط عليها. هادشي اللي طرا لصاحبه القصة، ولكن غادي تحاول تغير حياتها. غير هي واحد الجزء دارته في حياتها نقدر شي وحدين يقولوا مزيان، ديبانات راسها، عتقات راسها، عاونت راسها، وكاين اللي غيقولوا ليها لا وعلاش درتي هكاك، عطا الله ما يدار، ما كي درتي هادي. المهم بلا ما نحرق لكم القصة ونكملوا القصة حتى الاخير باش تعرفوني علاش كنهضر. وما تنسوش اللي ما مشتركش في القناة دير اشتراك باش تعاوننا ان نكبروا ونزيدوا نكبروا العائلة ديالنا، وال like والتعاليق ديالكم، محتاجه صراحة تعاليق ديالكم بزاف. ولا قدرتوا تبارطاجيو القصة مع الناس صحابكم، بنات كتعرفوهم ولا اللي كيعجبوه القصص، بارطاجيو معاه القصة، علاش لا. وبلا ما نطول عليكم ندخلوا مباشرة في القصة ديالنا. انا خديجة، قصتي كتبدا النهار اللي مات فيه با الله يرحمه. هذاك النهار اللي مات فيه صافي من تما غتبدا قصتي انا في الجحيم. حنا كيف قلت لكم بنت العروبية، ساكنين في واحد الدوار، ناس على قد الحال، با عايش غير بديك الارض اللي عنده كيحرطها وشوية ديال البهيمات، وعايشين على قد الحال وصافي. انا كنت واحد البنت اللي زوينة سبحان من خلقني، ما نشكرش لكم راسي، ولكن كان ربي عطاني واحد الزين اللي خاص بيا. عرفتي دوك البنات اللي تيكونوا في العروبية وحنيكاتهم حمرين وتيكون فيهم تكرفيس، باين عليهم تكرفيس، ولكن الزين ديالهم باين، تيبقى داك الزين مغطي على داك التكرفيس، كيكون باين فيهم. انا كان عندي جوج الخوت، واحد مزوج وواحد بقى عزري معنا في الدار. واختي في الوقيته اللي مات فيها با حتى هي كانت مزوجه، يعني في الدار بقيت انا وخويا. انايا بسبب هاد الزين ديالي هو سببي في عذابي. النهار اللي مات فيه با وداك خويا اللي في الدار زعما دار فيها هو الراجل، هو اللي متحكم، هو اللي كاين في الدار. خويا الكبير اللي مزوج كان في المدينة، هذاك داير عائلته مزوج، ما عندنا ما نقولوا فيه، يلاه مكافي غا مع راسو. هذا اللي معنا في الدار صافي بدا بغى يحكم، تصوروا عاد ما جاه الحكام عليا. كنت ديك الساعة فاش كان با الله يرحمه على قيد الحياة، كنت كنخرج نتسخر، نقابل بهيمات، ندي الحليب، نتلاقى مع بنات الدوار، تلقيني مجمعة مع شي وحده، يعني كنت كنخرج نشوف الدنيا، يعني كنت كنتعامل صراحة. با كان تعامله معايا زوين وكيعاملني زوين، ما كاينش داك الشك ما والو. خويا النهار مات با هو يحرمها فيا، صورو غير حنو كي لا تزنقو كيحيح، شوفي كي دايرة هادي بتجيب لك الشو، هادي بتجيب لينا الشو، هادي راه بتجيب لنا العار، هادي دير باينة كطار من المقله، شوف داك الوجه كي داير. صافي تسحب لك مات با وباغا تخرجي يخرجوا رجليك الشواري، والله ونلقاكي بريت نقطع عليك دوك الرجلين. عرفتي راه كل نهار محرمها عليا وصافي ما بقيتش نخرج، ما بقيت نخرج، ما بقيت ندرج، عرفتي. ويدور هكا وتيلا تسلت عليه شي مرة ما كانش امي لقات لي تخر لها تخرني شي حاجة ويحصلني ويقول ليها صافي ولا بدات السيبه باغا تخرجي تزلل ياك ويبدا. ودابا انا ضروري ما يكون شي دري كيشوف فيا ولا شي حاجة، كاع الدراري صراحة الدوار ضروري ما يبقاو يشوفوا فيا ويبلك على امي، يا فاعله يا التاركه، هادي بتشوهنا، هادي راه بتجيب ليا الشوه، هادي بتفضحني في الدوار، هادي اللي وراه ما كنكون دايرة والو، ما عمرني درت لي شي حاجة، وما عمرني هزيت العين شي حد، وما عمرني بسل زعما ولا خليت شي حد يبسال عليا ابدا، داخله سوق راسي. وصراحة كلشي كيقولها فيا زينة، عمر شي واحد شاف فيا العيب، هو لا صافي جاتو جه عليا انني انا بغيت نجيب ليه العار، وانا غنشوفو في داك الدوار، وانا غنخرج عليه، وانا سبابو، وانا هادي هي الهضرة اللي تيقول. عرفتي راه دوز عليا الجحيم. اللي خلي فاش مات با هو تكلف زعما، راه هو اللي مكلف بالكتيبه، هو اللي مكلف ديك الارض هكا. خويا اللي في المدينة قال لي زعما انت بقيتي معاهم هنا، داكشي اللي كان كيدير با ديرو انت، ما كاين لاش نفرتكم نجمع زعما ونبداو نقولوا عطيني حقي عطيني حقك، هادشي باش غتعيش عايشه امي واختي وداكشي تكلف به انت، حيت داكشي قليل صراحة، ما حتى لا قسموه ما غيجي حتى شي حاجة. ارض في العروبية ما جايبه لك حتى شي ثمن، وهاديك الكسيبه على قد الحال، يعني شبات ما يلاه معيشة مشربانه موكلانه، ما فيها ما يتقسم صراحة. هو كيقول انه غي يولي خاصو يصيفط لينا ويصيفط لامي باش تعيش داكشي. قال اللهم خويا يقابل داكشي وهو يصير، هو يتكلف كلشي، وداكشي اللي كان هو اللي تكلف، هو اللي سميتو من نهار تكلف. وحنا ديما كنسمعو غا ما عنديش، كيجيب لك داكشي قليل. هو اصلا بلي حشيشي صافي، دابا لقاها سايبه، هذاك الفلوس اللي كطيح في يدو نصها كيضربها غا في البلية ديالو، وحاضيني انا يا اما نخرج ولا ندرج، عندك نخرج، عندك يشوفني شي حد، عندك الا غادي امي شي قنت وتقول واش نتبعها ولا لا، سيري بوحدك وخليها هي في الدار، خاصني نقابل الدار، خاصني نطيب، وخاصني ندير، وتصوري داير معايا بحال مزوجه شي راجل ومحامي عليا، كيشوفني انا مو واقفة وانا جالسة كيدير لي هكا، ولا دخل لقى امي هي اللي واقفة وانا عاد ما كتعزاز عليه امي، اما باش زعما يجي ياخذ رضاها بشي حاجة اخرى لا، كيولي مرضي الوالدين مرضي مو، غير حيتاش انايا امي دخل ولقاها واقفة وكتشقى ولا شي حاجة يقول لك علاش هي واقفة وانت جالسة، راه ما بقى حاملني ما بقى قابلني، راه الله يستر تقولي عدوته وما بقاش كيشوف فيا، الله يستر راه دوز عليا الجحيم، كرهني في عيشتي. ايوا بقينا هكاك بات زيان كاع بزاف، حتى النهار قال لك هو باغي يتزوج. هو بيتزوج وجاب لينا مرتو، تزوج واحد خيتي من الدوار، جابها سكنها معنا تما. وتما بتبدا تا patronne تاعت المعقول، ولات مرتو تصبح مجبده وناعسه، او خيتكم هي اللي تخدم عليها وتدرس عليها. ولا هضرنا وقلنا مرتك خاصها تنوض تشوف اش كيدير ليا، والله الا كينوض العصا يعطيها ليا، شكون انتي وانتي لاش لايقة وانتي لاش هادي، علاش اللي شاده معاه العكاس، بعدي منها فعلي ليها عرفتي. والسقاطه يجيب ليها وعمرنا شفنا منها هكا هكا باش نقص لينا ما نذوقوش منها، قدامنا كدوز السقاطه للبيت وانا اللي ختو عمرني شفتها. الصير المخير كيتجاب لها هي يتحط في البيت، وحنايا غير داكشي غير الاساسيات صافي. مرة ال dessert كيبان لينا عا كنشوفو حنا غا قشورو في الزبل، اما باش نشوفوه لا. الفلوس ولات تصير على مرطو وبيناتهم في البيت، ما داكشي اللي كيتجاب ما كنشوفوش، كيف قلت لكم حتى كنلقاوه في الزبل. ولينا بغينا غا هادوك الاساسيات عارت الله. ايوا بقينا في هاد المحاين مده، حتى النهار شي صاحبو جايب شي صاحبو اخر باغي يتزوج، كان قال لي راه واحد صاحبي بيتزوج في المدينة وصافي، وقال لي اختي كاينه، هو بغا يصدرني، جا قالها لامي، قال لها راه شي ناس جايين بيتزوجوا فلانه، ماشي زعما تشاور شي حاجة، لا غتزوجي ما عندك باقي ما ديري عندنا، جاك زمانك سيري. ما سول عليه ما سقسى عليه، خدام ولا ما خدامش، مبلي ولا ما مبليش، بدارو ولا ما بداروش، ما سوقوش، هو بغا غير يتفك مني ويتهنى مني، السلام عليكم. وفعلا داكشي اللي كان، جا السيد هو ومو وخواتاتو جاو عندنا، ما سولهم ما والو، يعني بين لهم بانه باغي غير يتفك مني، وما سقساهمش حتى بشحال، ما قال لهمش حتى شنو كدير. صافي الناس فهموا بانه راه يعني الدين دجاجه بكامونها، يعني الدين تراس، علاش غادي يخدموني بالمعقول. هو هي هذيك صافي. امي مسكينه ما قدات تهضر، ما قدات تقول والو، ما قد على صداع، قالت لهم اللي درتوه مرحبا، انا ما نزيدكم غير الخير. انا الصراحة سمعت المدينة قلت اللهم المدينة ولا هاد القهره مع خويا وهاد التماره، صراحة فرحت واحد شوية لانه بنمشي للمدينة غنبدل العيشة تما، حسن من هنا، وزيد على ذلك انا غنمشي عند دار راجلي يتهلا فيا، نعيش معاه الحياة حسن ما هاد العيشة مع خويا ديال القهره، اللهم عند راجلي ولا عند هاد خويا هنايا. هادشي اللي كنت كنقول. ايوا صافي كيف قلت لكم تفاهموا مع الناس وكل شيء، وقالت ليها غتعيش معايا، انا ما كاين عندي فراق مع مو هادي، ما كاين عندي فراق على ولدي، انا وليد واحد اللي كنكسب ما نتفرق عليه. قالت لها امي ماشي مشكل، الله يتاوينا الخير، هي هذاك ولدك وهذه بنيتك وما فيها باس. ايوا صافي اتفقوا على كل شيء وداكشي. ايوا مشينا. درنا تكاتبنا نهار العرس. امي مسكينه دارت ليا غير نهير على قد الحال. ما تا خويا ما عقلش عليا، يقولها ما عنديش ما عنديش، مني بنجيب لها انا هاد الفلوس. والله الا مسكينه جمعت غير عيال الدوار و dépannات غا بشي حاجة قليله وصافي، باش تسمى راني زوجاتني وصافي. ايوا مشيت مع الناس، تحبي امو خلات يمشيو معاها شي حد؟ لا ابدا. قالت لها امي زعما راه بغينا نمشيو معاكم، نمشيو مع العروسة. قالت لها وا غير سمحي لي، انا راه ما دايراش بحسابكم، الطوموبيلات اللي جبنا راه ما جبناش باش ندوكم. قالت لها وا غنمشي معاها غير انا. ولا قالت لها راه حتى نتيا ما كايناش لك بلاصة وغاتا تجيو من بعد. ولكن امي مسكينه فين غتجي وهي ما عارفه فين تمشي فين تجي، وما عندهاش فلوس باش تمشي وتجي. ايوا مسكينه سلمت عليا وقالت يا بنيتي تهلاي في راسك، ها انتي تشوفي العين البصيرة واليد قصيرة، ما عندي كي ندير لك بنيتي، سيري وتهلاي في زمانك وتبتي في دارك. هادشي اللي غنقول لك بنيتي، والله يسهل عليك، ما كرهتش ليك ولكن الغالب الله بنيتي. عرفتي كنشوف فيها وكنتحسر عليها، عرفتي جوج دمعات العين بقات فيا بزاف والله. وكانت هذه هي اول زعما حاجة كدير لعدوستي، كنشوفها كيفاش تعاملت مع امي وما عقلش عليها انها ديها معاها. ومشيت معاهم بوحدي، ما مشى معايا حتى شي حد. تصوروا بنيته صغيرة مسكينه يلاه باديه في الحياة، غادية لواحد الدار ما كتعرف فيها حتى شي واحد، واحد البلاصة ما كتعرف فيها حتى شي حد، وغاديه بوحدي ما معايا حتى شي حد، وغاديه ونتنخصص في الطريق. بقى فيا الحال وكنحس براسي بحال شي بنيه صغيرة موضره ما معاهاش امها، واخا داك العذاب كامل مدوز عليا خويا وداكشي. normalement وحده اخرى خاصها تفرح، واخا ما عرفاش غادية المجهول، ما عرفاش في غادية، ولكن زعما فرحت في الاول لانه غنبدل حياتي، ولكن بقى فيا الحال بزاف. ما مشاش معايا امي، مشى معايا حتى شي واحد. ايوا مشيت مع دوك الناس، داوني دخلنا لديك الدار، واحد البويت عادي، فراش عادي، نويميسيه باينة فيها قديمة ماشي شي حاجة جديدة. ايوا دخلنا، هي اللي كتهضر، اما الراجل ما كيهضر ما كيتململ. زيدي هنا، دخلي هنا، حطي هنا. كادوياتي ماشي شي كادويات، حاجة عادي. شداتهم كاملين دخلاتهم عندها هي البيت. انايا داك الشويكيش اللي ديت معايا وداكشي حطوه ليا تما وصافي. نعسنا، داز كلشي بخير وعلى خير. النهار الاخر فيقاتني على الصباح، انا الاولى قالت لي نوضي، جات دقات عليا نوضي. قلت لها نعم خالتي. قالت لي نوضي نوضي، راه الضياف راه غيجوا عندي اليوم، نوضي شكون بيقابلهم، شكون اللي غيشوفهم. بقيت كنشوف فيها كيفاش الضياف وانا عروسه. قالت لي نوضي ونوضي، راه دارك هادي وانت اللي خاصك تلقاي ضيافك هادو. ايوا نوضاتني يا لاله عليا، الله الا بحنتي في يديا، عجنت طرح تاع الخبز، ترينغه تاع الخبز. قالت لك الناس اللي بيفيقوا دابا راه خاصهم الخبز باش يفطروا. ايوا السيدة هي كتيستي فيا، غتشوف واش غنسكت ولا غنهضر. يعني هذاك هو النهار الاول دارت ليا ديك النهار الاول يموت المش، هي اللي دارت ليا نوضي. نط كي قلت لكم عجنت، درت الفطور لراسي. المهم هذيك كوزينه هي تقول لي ديري وانا ندير، هي تقول لي ديري وانا ندير، بحال شي ماكينة. والله العظيم الا النهار الاول قلت لكم ضربت فيه التماره ديال اللي بديت ضربي مع شهر وصافي. حطيت ليهم الفطور، زعما مشيت نفطر معاهم. ناض الراجل عادي يلاه نايض، ما كاين نحس بانك راك عروسه ما والو. بقيت كنشوف كنقول ميمتي فين جاية يا الصقعه هذه، غير البديه. وكنحس بالغبينه، والله الا جاتني البكيه، كنحس براسي بحال شي يتيمة في وسط ديك الدار. ايوا هو في الدار عنده خواتاتو خدامات، وامو حتى هي كتخدم مرة مرة كتخدم هكا. ايوا هادشي اكتشفتو من بعد، وهو يا كيديباني مرة خدام وعشرة لا، مو اللي هزاه مو اللي مصوفياه. ايوا كي قلت لكم داز هذاك النهار، ايوا بدينا الحياة ديال العبودية والحياة ديال القمع. ايوا بقيت انايا كنترس في ديك الدار، انا اللي نشقى، انا اللي نجفف، انا اللي نطيب، انا اللي نصبن، وانا اللي خاصني نحضر الراس. وكاك ما عجباش الحال العدوزه، كانت المعيور فيا في الصباح وفي العشية، ديما تسبني ديما تعايرني، اش هاد الحالة، اش هاد الوسخ. كانت تخرج الخدمة وتجي وتلقاني في الدار، وراه انا كان ديك الدار تعلمت تاويل بعدا تاع المدينة، وتعلمت شقات المدينة، وليت انا في دارنا وكنت متوله وداكشي. وفاش مشيت عندهم هما دار صراحة السفلي وال première وال deuxième عاديه، ماشي شي اصلاح، دار اللي عادية زعما ماشي شي حاجة متولاها. راه فاش مشيت انايا ليها راه لقيتها حالتها وايامها، وكنت كنخملها ومتولاها ومقاداها، يعني اللي دخل كيبان ليه الفرق ديال ديك الدار حتى دخلت ليها انا. ولكن هي ما كان كيعجبها حتى شي حاجة، عا كتجي كتقول اش هاد الوسخ، اش هاد الحالة، ما جففتيش اليوم؟ تنقول لها لا خالتي راه جففت، وكانت ديما دايرة ليا الشك في راسي، كنوض نعاود نجفف وتيلا كنت مجففة نعاود نجفف ونعاود هنا، ومال هاد الشرجم داير بحال هكا، ونوض ديك الساعة انا سعدي وعدي عاد تقول لي ونعاود نمسحو. طلامت ديما هزي حطي صبنيهم، الا ما تصبنو هزي طلعي تلقاني تشمشو، نهزهم على قلبي وتقال عليا وتحبي ترحمني ولا تعتقني ابدا. وبناتها كانوا كيجيو من الخدمة كيف القيدات، والله الا بمعنى الحرفي كنت تراسه. ومشكلة التراسه راه كتخلص، يعني لا ضربت تماره كتخلص على ديك التماره. انا لا، كيدخلوا بناتها من الزنقة من خدمتهم، كتدخل كتفرش رجليها فوق السدادر وتقول لي خديجة خديجة جيبي لي الله يعطيك ستر كاس تاع الماء راني عطشانة، ونمشي نجيب لها داك الكاس الماء. وبعد مرات تجبد فوق داك الستر تقول لي حيدي لي عافاك صباطي، عرفتي رجليا قاتليني عييت. صحابي نقدر نقول لا ما نقدرش، كنمشي نحيد ليها صباطها من رجليها، نحيدهم ليها وتجلس هكا. شحال مرة وحده فين تقول عافاك عافاك رجليها هكا خانزين، عافاك عافاك الا ما مسدي ليا رجليا، عرفتي راني ضليت اليوم تمارها، ضليت خدامه واقفة على رجليا قتلوني، عافاك عافاك خديجة الا ما ديري ليا ليهم ماساج. او خويديجه التراسه كدير الماساج للرجلين، ما تقدش تقول لا. ايوا امهم منين تجي خاصها تلقى الغدا. دابا هما جابوا ديك الخدامة اللي هما يخرجوا يخدموا ويفوجوا ويتسارعوا، والخدي ديما خاصها في الدار تجي يلقاو كلشي واجد وما يقولوهاش فيها زينة، خاص كتسمع الهضرة. يعني داك الويل اللي كان عند خويا كان هذا مضوبل عليه، غير هذا شوية متحضر زعما ماشي حتى متحضر، لا هذا ويل في المدينة وهذاك ويل في العروبية. هذاك النقير والحقره ما عند خوك كتحسي بها طعم اخر، وهذه الويل والحقره من عند العدقوزه وبناتها والراجل اللي ما هوشي راجل. انا كاع ما كنت كنحس براسي راني مزوجه، راجلي كتقول ليه مشاشه رره، يمكنش يعاودها معاها، كتقول لي كنقول ليه شي حاجة خاصاني. دابا تزوجت به شحال هادي ما عمرو شرا ليا حتى داك كيلوط الاخر ما جابو ليا، ونقول ليه فلان خاصاني شي حاجة، يقول لي قوليها لامي، على اساس انا راه مزوجه بمو ماشي مزوجه به هو. ديك شي حاجة سميتها حتى انا سقاطه كيف العيالات، وكنت ماشي هي انا غنتزوج وراجلي يعود يجيب لي الحاجة انا بالليل كيف كنشوف خويا، ابدا عمرني شفتها. خواتاتو كانوا كيجيو من الخدمة وتجيب هادي، ها اللي جايبه الطاكوس، ها اللي جايبه السخاطه وتاكل فيها قدامي هكاك، يا خديجة جيبي لي عافاك شي طبسي نحط فيها الطاكوس، ونبقى نشوف وحق الله وريوغي كنحس بهم هكا، كنبقى نصرط فريقي كنقول غيذوقوني، وانا ما عمرني داك الطاكوس ما عمرني داك داكشي، ونبقى نشوف فيها والله ما تذوقي النعمة منه. كتبقى تاكل واش داك القاغيط في الاخر تقول لي هكاك خديجة هذا راه ما يفطروا الزبل. ايوا نبقى نشوف، عرفتي راه واحد الحقره كنت كنحس بها، واحد الدل، واحد الاحساس كنت كنحس به، ما نقدرش نهضر ولا نتكلم ولا نتململ. وما الا مشيت حتى قلت خالتي غير بلاتي انا غندير هادي، وتبدا اي هاي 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 حيك بالحيه، شكون انت تردي عليا وشكون انا راه ما رديتش عليها، راه قلت لها زعما بلاتي خالتي، مثلا قالت لي ديري شي حاجة نقول لها بلاتي خالتي نسالي هادي وعندك هادي، ولا راه درتها، ولا قولي لفلانه ما حدا كاينه تنوض ديرها، او تشوفي داكشي اللي كنسمع، شكون انتي وشكون تكوني وعلاش يحيك بالحيط تقولي هكا، ويكون ولدها في الدار ويسمعني كنسمع مو تتقول هكا وما يجيش يعرف شنو واقع وعلاش قالت هكا وشنو طاري، ولا كيجيني نشد ليا في شعري ويجرني، مالكي مع امي شكون انتيا، اي هاي هاي تسحب لك راسك اليوم قبل غدا نرجعك لداركم، نرجعك ديك العروبية، نرجعك فين كنتي كتسرحي، والله يا الفعلة والله يا التركة والله تندير لك والله تنفعل لك. وعتي وانا عارفه راسي حيت عارفه ما عنديش فين نرجع، راه ما تنقدرش نهضر، كنبقى نبكي وحاضره راسي ونسكت. عارفه الا رجعت النهار الاول غير يجري عليا خويا من الدار، الله لا رجعتها، غير امي مسكينه. راه عام باش تزوج ما عمرني شفتها ولا عمرها لحقتني. فين وفين فين مسكينه كتهز داك التليفون من عند خويا وطلبو الا بغى مرة في شحال، وتعيط ليا عند الراجل ولا عند العدوزه وتهضر معايا كي دايرة يا بنيتي لاباس عليك، ويخطفوا ليا هما التليفون ويقطعوا عليها، يبقاو هما يهضروا كي دايرة ولا لاباس وهذه، ويقطعوا عليها ولا تكمل ليها مسكينه ديك التعبئه اللي شوفي علم الله منين دبرت عليها باش انها تعيط ليا وصافي. ايوا وسيري واحد الشهوره ايام وسنين عاد مسكينه نقدر نهضر معها، تقدر هي تهضر معايا، وما انا ما يمكنش ليا نهضر معاها، ما يعقلوش عليا، ما يعطونيش نهضر معاها ولا حتى نسول فيها ولا نمشي عندها ابدا، ما يخلونيش. وسير ايام وجي ايام. ايوا نقول لكم دازت واحد غير علين عام ونص وما حملتش. انا راه ديك الساعة جيت عندهم راني صغيرة، راه ماشي شي وحده كبيرة، راه باقا ديك 18 عام، باقا صغيرة. ايوا وما حملتش. اي وتسمعي الهضرة وتقولي مزوجه انا بالقيد ما عرفت شكون، حاكم الولاية مولاي السلطان اللي خاصو ولي العهد باش يحكم، خاصها ليه الولد وهو ما خدام ما ردام، بقى البابا غير الولاد. تبرك عليا الله يا وليدي الله، وانا ما غنشوفش ولادك، الله يا وليدي الله. قلنا زوجناك تسحابوني تجيبي لك شي شجرة كتنبت، استعجبنا لك غا شجرة بور ما فيها حتى شي حاجة، وتبدا تعايرني وتحشي ليا في الهضرة وكتحسب عليا les règles ديالي، فيما جاتني غير les règles تبدا تقول لي حملاش وعلى يد اللي غتحملي، انا عارفه ولدي مسكين ما عنده زهر، جايبه لي خطيه ما لايقة لوالو، كتعرفي تاكلي غير الخبز، ما لايقة حتى شي حاجة وصافي. ديما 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 على ديما كنسمع هاد الهضرة. وهي كانت تمشي تخرج تخدم، كانت كل مرة وشنو كدير، مرة دايرة فراشه، مرة كتخدم عند العيالات، كل مرة وشنو دايرة، وبناتها خدامين في معامل ولا وزينات ولا الله اعلم بهم. ايوا وانا كنبقى في ديك الدار، خاصها تجي وتلقى كلشي واجد كيف قلت لكم، وولدها مرة خدام وكيف قلت لكم 10 لا ما كنشوفوش هذاك كي خدام كي ما خدامش، كيجيبو غير الليل وتسحبوا ناكل زعما ملي ما يكونوش هما، لا ما عنديش الحق ناكل، القضية كتقداها بيدها والريال ما تعطيه ليا، يعني خاصني نتقدى، خاصها تقدى داكشي اللي كتقداه هي وتجي تقولك ديري هادي وديري هادي. الفطور حدي داكشي اللي كنفطر معاهم، يعني خاصني نوض قبل منهم من بناتها ندير لهم الفطور ويخرجوا خدمتهم، ندير الفطور لهادي وتخرج خدمتها، وندير الفطور هادي وتخرج خدمتها، حوايجهم خاصهم يكونوا مصبنين نقيين مطويين مديورين في الماريو، وعاد هي تنوض حتى هي تلقاني فايقه وندير ليها فطورها حتى هي وكتخرج فين عندها الخدمة. راجلي كيصبح ناعس تيقولها ليه مخو، خاصو يفيق حتى هو يلقى داك فطورو مقاد مطنطن ياكل ويخرج يسرح ويشوف علم الله فين كيزيد حتى هو يتزلل ولا داير مع شي وحده الله اعلم بيه، المهم عايش الحياة. وديك الخديدي ما في الدار، فطرتي معاهم راكي كتاكلي، ما فطرتيش راه ما المهم هذا الشيء اللي كتحطه تما بقياس، كتحط لك القياس. اما باش ديري الغدا وتلقاي منه ناقص يا ويلي ويلي، كدير لك داك تقول لك طيبي لنا شي مريقه في الكوكوت. بعد مرات صراحة كنهز شي شوية لا قتلني الجوع نغمس من وسط الكوكوت، ما نقدرش نحط ولا شي حاجة يقدر يبان، كنبقى نغمس داك الخبيز وشي حاجة. اما لا شافت الحيمه مهزوز منها شي حاجة، داك النهار يكحل نهار يكحل، علاش تاكلي وحنا ما كاينينش، وتحب لك راسك وتحب لك دارك هادي وديري اللي بغيتي، تتكوني خدمة عليه عاد تكونيه يتحب اوف تبدا عليا. يعني ما كتشوفش انا ديك التراسه اللي كنترس عليهم تمايا، راه انا راني مخلصة ماكلتي تمايا، قالت لك لا مخلصة ريال وحنا مصيرين عليك وحنا هازينك. وزيد على ذلك تاني الحوايج كي قلت لكم عمرني شريت مازال شي شرويطه من نهار تزوجت، من غير الا عطاوني بناتها شي حاجة، وحتى تكون شيطه عليهم ما يعطوك شي حاجة زوينة ولا يقولوا حشومه مرت خونا خدامه علينا وكضرب علينا تماره، ارا ندير نشرو لها غير بيجاما مرة فاش نخلصوا ندوروا مع غب 10 دراهم فاش نخلصوا ابدا، حتى كتشيط عليهم الحاجة شي بيجاما تقطعت ليها شي بلاصة فيها شي تقيبه. بحال هذاك النهارات جابت ليا وحده في بناتها، خديجة بغيتي هاد البيجامه هكا كتجي معاك على مزيناتها، وتقبات ليا من هنايا في واحد الثقبه قداش في التحت من اللور، وما غنبقيش غنلبسها ما عندي ما ندير بها وهي متقوبه هكا هكا لبسيها راه تجي معاك نتيا هكا. شي حاجة ترقعت بجافي، خسرت ليها نشبع عليها معيور وسبان. اما لا دارتها امها هانيه تهزها هاكي هاكي، هادي الا بغيتي تلبسيها راه عمرات ليا بجافي، ما يمكنش ليا نخرج بها ولا ما يمكنش ليا نلبسها. شديها خديجة لبسيها انت، هي الشياطه اللي كتشيط على عباد الله. ونشدتها انا لانه ما عنديش منين نلبس وما عنديش منين نجيب، داكشي اللي تيعطوني هو اللي كنلبس، ما كتخرجي ما تدرجي ما تشوفي ما والو. ايوا بقيت على داك الحال حتى النهار اللي كنت كنحس براسي فيا الدوخه، وندوخ من هنا ونحس عرفتي مبقيتش قادرة نهز الراس، كنحس براسي عيانه. وكتقول لي ديري الحاجة ونقول لها خالتي راه ما عرفتش مالي، راه ما قاداش نهز، وتبدا تشبع فيا سبان مالكي، شبعتي راحة وشبعتي خبز عليا ما بقيتش عرفتي مالك. وهي ما قالش لا راسها راه يقدر مريضه ولا ما عطاش بيا. صافي حتى تزاد عليا الحال وليت عا كنتقيا وداكشي. عرفتني هي قالت لي عرفتني حامله، ومشات جابت لي داك test من ال formation، قالت لي ديري هذا وراتني كي ندير ليه. ايوا درتو لقيت راسي حامله عادي. كاع داك الصداع اللي فرعت لي راسي وداك المعيور اللي عايرتني، تقولي زعما داك المعيور اللي عايرتني انه ملي غتاخذ الخبر راني حامله، يعني راه غتفرح فرحه كبيرة وتقول ما تسوقاتش ليا عادي. حامله ايوا مزيان على سلامتك. صافي زعما شي حاجة ولا تبدلت شي حاجة. بقيت انايا حمار طاحونه، واخا عرفوني حامله وداكشي، بقات حالتي هي حالتي، نفس الحالة اللي فيها بقيت فيها. نترس ونضرب تماره ونخدم من هنا ومن لهيه، نخدم من هنا ومن لهيه، وحامله والتقيه وما كنتش كنحمل ماكلتي. وعرفتي داك الوحم جاني خايب، واللي عتقني ما كاينش ولا اللي رحمني ابدا. نترس من هنا ونترس من هنا. ونسيت ما قلت لكمش خواتاتو كانوا كيغيروا مني. داك انا قلت لكم كنت زوينة وهما زينهم على قدهم، وما كنت لا مكياج لا والو، غير داك السر اللي عطاني سيدي ربي. كنكون في الكوزينة وداك الصوت الكوزينة كيتزنق ليا وجهي نخرج، ودخلوا هما ويجوا لقاوني دايرة كتقول لي شو كي دايرة لوجهها، مشيتي زعما دايرة الماكياج باغا تزياني. تنقول لها لا ما دايرة حتى شي حاجة. ايوا مال دوك الحنوك حمارين بحال هكاك. كنقول لها راه غير الصهد الكوزينة وداكشي، الصهد الكوزينة، ويزيدوا خلوني. وتا داك السر اللي عطيني سيدي ربي من عنده حاسديني فيه. الراجل نهار ساق الخبر بانني حامله صراحة فرح، عجبو الحال. مرة بدا شوية كيحن واحد شوية، كيبلي تيقول لي ارتاحي شوية، نعسي، فهمتي شوية المحنة. بقيت كنشوف بجهته، وما حتى هو ما كيرحمني ما كيعقل عليا. دابا فاش حملت ما اول مرة يجيب لي معاه شي حاجة، وشنو جايب لي كاس دانون. وصراحة والله الا فرحت بها قداش، عرفتي راه بحال شي بنيه ملي تيكون دخل ليها بابا شي لعبه وكانت متمنيه ديك اللعبة وشي حاجة دارها لها مفاجاة. انا هكاك فرحت بداك كويس دانون اول مرة جابوا لي وانا حامله، وقداش شحال فرحت. وجايبو مخبيه وخاشي في سروالو لداخل ودخل سميتو وكيتخبى. كولي هذا راه جبتو لك، عندك تشوف كمي ولا سولك شكون كلاه، تقول لي راه انا اللي شريته كليتو. جايب لي ضوينين وخايف من مو لا تشوفو وتولي محيحه. واخا هكاك فرحت والله الا فرحت، يعني شوفي حاجة بسيطة فرحاتني. بعدا هذاك ال geste اول مرة يديروا معايا، مهم quand même بعدا كتحسي بها شي حاجة فرحاتك، واخا هي بسيطة اللي خاصها تكون عادية وخاصها تكون هادشي ديما يكون. انا فرحت به كيف قلت لكم، بقيت هكاك متقله وكنتقل ونضرب تماره حتى قربت نولد. وهي تجي تقول لي شوفي خاصنا نخرجوا هاد الفراش باش الا جاو الناس يلقاو الدار نقية. ايوا يا لالا وجدنا تخملت على قلبي، وهي يا زعما راه معاوناني شي تعاون ما كاين. ايوا من بعدها قالت لك خاصنا نوجدو المسمن وداكشي منين يجوا الناس. وجدت مسمن وجابت يا لالا السفوف، انا عند بالي جايبه ليا، هي جايبه الناس ماشي ليا. وجدت السفوف، ايوا صافي كاع داكشي اللي خاصو يتوجد وجدته. ايوا دازت واحد المدة قليله وبديت كنحس بالوجع، الوجع، نقول لها راه خالتي كنحس بحال الوجع قتلني. كتقول لي عادي هذاك غير الوجع كيزاورك دوك يمشي، باقي عليك الحال باقي عليك الحال باقي عليك الحال باقي عليك الحال. صافي حتى لواحد الوقيته كنغوط ربي اللي خلقني، ما قدرتش تزيرت. وهي تقول لي بيت ولدي غنطحر بيت ولدي. هي تهزني تجري، قالتها لراجلي وهزوني داوني يجريو للسبيطار ديال الدولة. ايوا دخلت تما، الحمد لله ربي كيبغيني، تلاقيت مع فرمليات الله يعمرها دار، ساعدوا معايا وعاونوني وعطاوني الخاطر بشوية عليك، نفسي مزيان، داروا معايا الجهد فوق الجهد باش نولد طبيعي. بقاو معايا شوفي عاونينا، عاوني راسك، عاوني راسك باش تولدي طبيعي، باش ما تكرفسيش. بقاو معايا الله يسهل عليهم في هذا النهار. سبيطار الدولة واخا اغلبيته كيكرفسوا فيه عباد الله وكيتعداو عليهم، الله ياخذ فيهم الحق، ولكن انا الحمد لله ربي سخر لي هاد جوج فرمليات، الله يسر ليهم، الله يسهل عليهم يا ربي. كاين الناس مزيانين وكاين الناس الخايبين. ايوا مساكن عاونوني وبقاو معايا حتى ولدت. ايوا الحمد لله ودازت ولادتي بخير وعلى خير، ولدت وليد على مزويناتو مسكين. ايوا صافي، جلست هذاك النهار تما في السبيطار. دوك الفرمليات مساكن الله الا تهلاو فيا، شافوني صغيرة وشوفوا عدوزتي فاش جابتني وفاش جات تقول لي ولدتي، ايوا على سلامتك، كتهضر معايا بواحد الطريقة فاش كنت مساكن عرفوني حالتي، عرفوا ايامي. والله الا مساكن هذاك الليلة اللي كانوا في ال garde بالليل وجابوا لي ما ناكل، سبحان الله العظيم من زهري زوين، كنت انا بوحدي هذيك الليلة اللي والده، جاو عندي جايبين عشاهم داكشي، عطاوني صحابي خال عدوزتي جابت لي شي حاجة ولا تفكروني ابدا. النهار الاخر خاصني نخرج، خرجت مشيت للدار، ما كاين لا فرفيسه لا حسوه النافسه لا الحليب وحبرشات اللي كيدار النفسه والو، وحتى داك السلو اللي صاوبتو بيديا ما جابتوش ليا ابدا، قلت لك هذاك ديال الضيافين، وانا اللي نفسها مسكينه والو. جلست حسيت براسي شوية وتوقدت شويه، كليت معاهم داكشي اللي كانوا هما حاطين في الدار صافي، وما كاينش اللي يدير شي حاجة بطبيعة الحال. وصافي حسيت براسي شويه، قلت يا نوضي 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 ديري لنا الرفيسه، راه دوك يدخل شي مرا وشي حاجة وخاصو يكون واجده. ايوا نط قابلت راسي ما قاده نوض لا نتحرك، وعضيت في الصبر ونط. المهم كان نعاود لكم هادشي باش غير تفهموا تماره اللي ضربت والويل اللي شفت في حياتي. الدري الصغير داكشي اللي بغات تشري ليه عدوزتي راه شراتو ليه، واللي بغات تخلي راه تخلي، اما انا حدي الشياطه تاع بنات راه كناخذها صافي. ونهار بغيت نولد قلت لراجلي خاصني شي حاجة باش نبدل وانا ما عندي ما نلبس، ودابا بغيت نولد. مشات قالها لمو، مشات مو اللي تقدات لي بيضة تحب وداتني معاهم، تقدات لي داكشي الرخيص وداكشي اللي بغات هي وداكشي اللي جا على كانتها، وشرات لي شي حوايج اللي قلال وصافي. المهم انا مباركة بهم، ما علينا. كيف قلت لكم هادشي غير شوية من بزاف، غنوصل لكم بالضبط شنو كنت كنعاني وشنو اللي شفت انا في هذيك الدار. واخا نضل نعاود ما غنوصلش لكم داكشي اللي شفت وداكشي اللي داز عليا، ما نعاود تنعيا نعاود وننسى، لانه بزاف. الا ما سمحت لهم انا والله ما عندهم فين يحطوا الراس، الا ما سمحت لهم انا والله الا ما يشموش ريحه الجنة. ما علينا، مهم داز داكشي والحمد لله على كل حال. حتى بداو بناتها كيتزوجوا، بداو بناتها وحده مورا وحده كتزوج، دوك بناتها اللي خدامين وهازين عليها الدار. يعني صراحة الفلوس اللي كانوا كيعطوها كانت معيشاها بزاف المرات ما كتخدمش، وهما اللي كيعطوها وهي كتشيط عز عليها دير تحتها وعز عليها ولدها تعطيه. ايوا تزوجت الاولى مشات وتزوجت من المدينة، مشات تزوجت الثانية مشات، وبقاو ياد اللي كل مرة جايين ديك الدار ما كيخووهاش، بقاو واخا مزوجين كيجيبوا ليا صابونهم يا مزوجين، بقاو خدامات جابوا صابونهم للدار تصبنوا خديجة. ايوا وجو للدار ويقول لها امي خاصنا الخبز، كنجي من الخدمة ما كنلقاش، خاص خديجة تعجن طرحه الخبز الهادي ديها ديرها في الثلاجة، تعجن لها طرحه مسمن ديرها في الثلاجة باش تفطر راجلها. قلت تزوجوا تهنيت منهم ونقص عليا تمار، غا ما زادتني تمار زادتني تمار ترجع لهم. وجدي الغدا فلانه طرقوا معاها باش تدي وتدير وتلقاه، حيت غتجي من الخدمة وما تلقاش اللي طيب ليها. كنا غا في غدا واحد تا ولينا في ثلاثة الغدوان، وطيبي الهادي وقدي الهادي وجدي الهادي. ايوا امهم تقهرت، جا هداك الشي كتير، بناتها ولا صايرهم دارهم، ولات فلوسهم دارها، يعني مبقاوش كيعطوا لهم. هي تقهرت، داك الروبيني اللي كانوا كيعطوها مرة مرة فين كيعطوها، جاها الزيار، تزيرت هي من هنا، ايوا تزيرت انا من هنا، جيت راسي بحال قجانه، الماكلة غادية وتقلال وبالحساب، وفين مشات هادي وفين جات هادي، وواحد الجوع. وما بقيتش كنشبع حتى في كرشي، وليت باغا غير خبيز نشبعها في كرشي، ولات تحاسب معايا فيه، والراجل باقي هو هو. وصافي حتى لواحد النهار وهي تنوض ليه نوضه وحده، قالت لي شوف انا عييت، واش انا غنبقى نصير عليكم، وهاد مرتك اللي عاد تاكل في الخبز بلا فايده، الشايط لينا منها لاش لايقة، انت ما خدام ما ردام، تزيد انا حتى هي ما خدامه ما ردامه، نوض شمروا على كتافكم واش نبقى عم قابلكم وهزاكم، نوض قاعد انت وياه. عاد ناط ليه هي داك النهار، ناط ليه هو، ناط ليه حتى انا معاه. قالت لي شوف لا لقيتي شي خدمة تخدمها، واه عيقتو عليا، صافط عليها الدم، عمرها دوات مع ولدها بديك الطريقة. ايوا ولدها هضرت معاه بديك الطريقة، اجي برد لنا فيا السم. دخلنا للبيت وبرك عليا، وانتيا ولا يقال والو، لا لياتك خدامين، لا لياتك معاونين رجالهم، لا لياتك، على اساس انا عندي الراجل اللي مهلي فيا تنوض نعاونو. قال لي داكشي اللي قالت لي هو مو جاي يقولوا لي حتى انايا. ايوا بقى عليا بالمعيور والسبان، المعيور والسبان. قلت لها شنو بغيتيني ندير؟ قال لي اش بغيتيني ندير؟ خدمي انت بحال لياتك، واش بقيتي تاكلي الخبز وتجبدي وتنعسي ليا هنا تاكلي خبز فابور، نوضي انت خدمي بحال العيالات. قلت ليه فاش نخدم وانا ما عمرني نخدم، راه ما تنعرفش نخدم. قال لي علاش لي ما تعرفي تخدم، نوضي ضربي انت الكرفي بحال لياتك، سيري راه عطا الله فين ديري ال ménage، سيري شوفي شنو ديري. وسمعت امو وهي تجي قالت لي قال لك الصح، على مالك اللي ما تخدمي جالسة تاكلي لنا في الخبز فابور هنايا، خرجي ترسي على راسك. ايوا قلت لها فين غنمشي يا خالتي، راني ما عارفاش، قولي لي شنو نديرو حتى انا. قالت لي شوفي بغيتي تعيشي وتكملي معنا في هاد الدار، خرجي انت خدمي. ديما تنقولها مع راسي، ما انا اختي ياك لاباس، واش انا نبقى نخدم عليكم حياتي كاملة؟ حتى انا باغا نرتاح، انا نبقى خدامه، نوضي خرجي خدمي الا بغيتي تعيشي. قلت لها انا من يدك لهادي ليدك لهادي، قولي لي شنو نديرو. قلت لي نوريك اللي عليا، نوريك الموقف، سيري شدي انت الصف بحالك بحال لياتك، وخدمي في الموقف اللي جات تديكي، وسيري ترسي بحالك بحال الناس. ايوا صافي قلت لها ماشي مشكل، انا وريني فين نمشي وفين نمشي. داتني واحد النهار وراتني ها الموقف، ها فين كيمشيو الناس، الا جاك شي حد ها كطلبي ليه وها طلبي ليه، وقالت لي الثمن وداكشي. وفعلا صافي من هذاك النهار وليت انا كنخرج عرفتي، وخرجت راني كنحس براسي بدويه في ما عرفت فين، هذيك اللي كيقولوا بدويه في المدينة ولا ما عرفت كيقولوا، لا هي انا حسيت براسي في شكل، راه حرفيا ما كنتش كنخرج، راه الجلبه الا بغيت نمشي لها كانت عدوزتي تمشي معايا حتى كنمشي نجلب، بعض المرات هي كدي ولدي وانا كنبقى في الدار، كثرت قليل المرات اللي لقيتيني كنخرج فيهم. ايوا خرجت انايا ومشيت لذاك الموقف، وانا سبحان الله سبحان الخالق ربي راه كيدي لك حوايج وكيعوضك في حوايج. داك الزين اللي عطاني الله بقى شاد فيا، تسحبو خيابيت، بالعكس انا جيت عندهم صغيرة ما حدي كنكبر، وانا كيتزاد داك الزين ديالي وكيزيد يبان، يعني ديك الانوثة وداك الابيض وداك الشيء مع العمر بديت كنكبر، بدا كيبان زيني صراحة. وفاش كنت كنوقف داك المواقف كان كيجيو العيالات ودير فيا ها وطلعني وتهبطني، والله ما ديني. وكتجي شي وحده تكون باغية جوج العيالات ثلاثة، ونكون انا واقفة، نكونوا حنا ثلاثة مثلا، مشاو العيالات الاخرين اللي كانوا في الموقف ومشاو، بقيت غير انا وشي ثلاثة العيالات، ما كتدينيش، كدي دوك الجوج ونقول لها كتقول خاصني ثلاثة، كنجيو كتوقف غادي كدي دوك جوج عيالات وانا لا. ما عرفتش علاش كيبقاو يشوفوا فيا، طلعني وتهبطني، واش حيتاش واش خايفين مني ولا اش كيقول لهم راسهم، كنبان لهم باقا صغيرة نطير لهم الراجل ولا الله اعلم بهم والو. واش داك ما عرفتش علاش كانوا كيقولوا لي العيالات اللي تما بنيتي غير سير قلبي على راسك في شي بلاصة اخرى، ما هنا راه ما غياخذوكش، هنا راه بكلياناتهم، وصراحة الله بنيتي انت باقا صغيرة وزينه، وهادو هنا راه ما تيبغوش هكا، كيبغوا شي وحدانيات اللي ذمروا عليها وخايفين على رجالاتهم منها. كيقولوا لي سيري شوفي شي قهوة، شوفي شي سناك، شوفي شي حاجة ديري فيها ال ménage، هذوك هما اللي لقاو لك وغتلقاي فيهم، غير قلبي غير قلبي يا بنتي. ومنين نرجع للدار وما نجي وما كنقول لهم راه ما لقيت والو، ما خدمونيش ما داونيش، يبداو يسبوا تسب فيا العدوزه وتعاير كيف قلت لكم، وتسب وتعاير، وانت يا الخطية الفاعلة يا التاركه ما لايقة والو، لدرجة ولا راجلي تيضربني فيما نجي ما لاقيه والو، ينزلها معايا بشي تصرفيقه ولا شي حاجة. جهل دابا هو كنخرج انا من هنا مو كتشبعو سبان، لان هي مابقاش لقات الفلوس، بناتها اللي بيعطوها ولاو مقابلين ديورهم وراسهم، ويجيو يتبندروا عليها تما، بغاوها تصير عليهم، صافي طلع عليها الدم، بقات لقات كي دير ولا تدور لولدها تسب فيه، ولدها ما عنده كتاف باش يخدم، وهو كيرجع ليا انا يشبح فيا. عرفتي تقهرت، ما بقيت عرفت كي ندير، ما عرفت فين نصد راسي. ولات غير نحط الدغمه فمي وتبدا تسب فيا وتعايرني، تقول لي فالحه غتاكلي تخشي في داك في الوجه، اما باش تجيبي شي ريال ما تعرفيش ليه، هذيك ما تعرفيش ليها، تعرفي غير تاكلي. ونحبس يدي وانا باقي فيا الجوع. تقهرت وانا ما في يدي حيله، ما عرفت شنو ندير. نمشي ما كنلقاش حتى حد ما بغى يخدمني. صافي وليت كنخرج ونمشي ندور على السناكات وندور هنا كيف قالوا لي دوك العيالات. وصافي حتى لواحد سميتو واحد القهوة، هو يقول لي لقيت مولاها تمايا، هو يقول لي جي ديري لنا ال ménage الا بغيتي تبداي بداي دابا. وفرحت حتى انايا ودخلت بغيت نبدا ال ménage، وكانت القهوة خاوية، مع كنخرج مع الصباح، ايوا كاين فيها غير انا وياه. يلاه بغيت نبدا ندير ال ménage وبدا يدور بيا هوايا، طمع فيا، قال لي اش بيتي لك بشي ménage، انا نتهلا فيك وانا نعطيك، وانا انت ماشي ديال ال ménage، انت ماشي ديال هاد التماره. وبيبدا يرمي يدو ويقيس فيا، وانا ندفع فيه ونغوط ونقول ليه دعيتك الله، اش بيتي عندي، انا جاية باغا نخدم كتافي، انا ماشي ديال هادشي، انا راه مرا مزوجه. وزيد حوايج وخرجت نجري زدت في حالي. صافي من هاديك وليت تخلعت، يا ربي الله اش ندير اش ندير، ما حيلتي من هوك ما حيلتي من هوك. رجع دابا للدار ونقولها لهم يقتلوني، والله حتى تقتلني عدوزتي ويقتلني راجلي، يقول لي باغا تخرجي لا طاي طاي، ما غيطيقونيش كيما درت وحله. شديت في راسي ومشيت جلست كندور، جلست حدا واحد الجامع وكنبكي نبكي نبكي نبكي. الدروج لقيتهم تما الساعة مصدق هذاك على الجامع، وما عرفت اش ندير، كنبكي وكنقول الله يا ربي اش هاد الزهر عندي، اش هاد المكتوب، اش هاد حتى تما راه بغيت نضربها، حتى حد ما بغاها، ما بغى يخليني نضربها ونتخلص والو. واش لقيت شي حاجة؟ ايوا تا بقيت جالسة حتى جات واحد المراة جاية دايرة النقاب وجالسه تمايا، وهي تقول لي مالك لاله اش كديري هنايا؟ قلت لها والو غير جالسة نستراح. تقول لي ما عرفتي راه بلاصتي. قلت لها كيفاش بلاصتك، انا جالسة لاله بغيت نرتاح وصافي. هي تقول لي والله عمي عليك بحال هكا، ما فهمت والو والله ما فهمت شي حاجة. ايوا بقات السيدة جالسة، وهذيك البلاصة واحد شوية بدا كيعمر تمايا وكيحطوا الفراشة وداكشي، وهذيك هي بلاصة واحد شوية اللي داز يحط ليها، اللي داز يحط ليها، وانا جالسة كنشوف. عاد فهمت علاش كتقول لي هادي راه بلاصتي، خافتني واقيلا تسحاب ليها كنسعى ولا ما داكشي، وقالت لي حيدي عليا من هنايا. وكنشوف السيدة اللي داز يحط لها الفلوس، اللي داز يحط لها الفلوس، وتنقول والله الا مزيانه، شوفي جالسة وما خدامه ما ردامه، واللي داز يحط لها الفلوس ومغطيه وجهها، زعما plan هوايا. وكذبش عليكم بدات تدور ليا في راسي، كنقول والله الا مزيانه هادي. بس كنشوف صراحة كنقول، وانا بقى كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا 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 خديجة انت ماشي ديال هادشي. جمعت راسي وزدت في حالي، مشيت للدار تاني لقيت عدوزتي كاينه، مع الدخلة مع مشيت بكري هذاك النهار، بركت عليا بالسبان، جاية بكري لا جاية، قالت لي وخدمنا بكري. قالت لي شتي انتيا والله بالعاني كديري هادشي، انتيا كتمشي وما باغاش تخدمي بالعاني، ولكن عاد يجي ولدي هو اللي كيعرف لامك، والله يا بنيتي الا اليوم حتى نقول ليه قزرك على هاد الفعل، وشوفي النعمة اليوم ما غطوقيها، انا علمتك. صافي اختي اللي بياكل يجيب فلوسو، ماني اختي انا قال لكم بان كنبقى نصير عليكم ونوكل فيكم فابور، اش عطيني اش لايقين ليا، اشنو درتو ليا. صافي شفت عيش ديت راسي مشيت للبيت، وهي تدور لي هذيك الفكرة، كنت فكرت هذيك المراة جالسة في داك الجامع تما وشحال تاع الصرف غا هذاك الصباح شحال جمعت تاع الصرف، اما الا جلست النهار كامل يعلم الله شحال بها تجمع. ما نكذبش عليكم النهار الاخر خرجت وانا هازه معايا واحد الفولار في الكحل ودايره جلابتي ودايره فولاري، ومشيت بعدت على الدرب ديالنا ومشيت لواحد الدرب بعيد، ونكذبش عليكم مشيت ودرت الفولار، درت في النقابي وجلست وحشمانه وخايفة ونتلفت وكنتلفت، وجلست انايا في واحد البلاصة وجلست وحطيت كريطينه حدايا وجلست. نكذبش عليكم ما بان لي حل، ما بقيت عرفت من دارت بيا الدنيا وضغط، ما بقيت عرفت شنو ندير، وانا نحط تمايا وبقيت جالسة. هذا له هذا وجهدي، حتى حد ما بغى يخدمني، واللي خدمت عنده يطمع فيا، واللي بغيتها تخدمني خايفة مني. بقيت عرفت اش ندير، غطيت وجهي وجلست تمايا، واللي دايس كيحط ليا كنقول بزز باش خرجت لي ديك الصدقة على الله. حطيت كريطينه وواحد شوية درت يدي خرجتها هكا وجلست. ولا هذاك الصباح دازت مرا ترمي ليا درهم، دازت راجل رمي جوج دراهم، ووجهي ما باينش، كان بان محادره عينيا، كل مرة ندور وجهي هكا وجهك لا يشوفني شي حد ويعرفني، وحشمانه حشمانه حشمانه وحشمانه ما رضيتش. كنقول كل شوية نقول نوض نوض نمشي في حالي، لا لا ولا نمشي تاني وغادي يشبعوا فيا سبان ولا شابحني تاني راجلي. اشنو ندير؟ لا غير بقاي غير بقاي. وبقى كل مرة اللي داز يحط ليا شي حاجه، اللي داز يحط ليا بركه. والله ما نكذب عليكم، الا بقيت جالسة تما حتى ديك العشية قتلني الجوع، قلت والله لا مشيتها. وعجبني الحال، قاتلاني الحشمة وما راضياش، ولكن عجبني الحال. جلست لديك العشية هذاك النهار هذيك البليصه جمعت فيها 100 درهم. مشيت للدار وانا نعطيها، دخلت تقول لي عدوستي اشنو تاني جاية بيديك طوال؟ وانا نقول لها لا لا خالتي لا، راه مشيت مع واحد المراة ما قدرتش نقول لها مشيت كنسعى، ويلي والله تطليني ودير ليا الشوهه مع بناتها وفي كل شيء. جا راجلي يقول لي اخر ايامي ولات مرتي كتسعى، وانا نقول لها راه مشيت مع واحد المراة وجففت ليها وصبنت ليها وهي تعطيني هذا الشيء. تقول لي ما عطيها لك كلها دراهم وصرفت. تما قالت لي هادشي اللي عندي اللي خلى لي راجلي، وعطيتها ليها. قلباتها لقاتها 100 درهم، وهي تقول لي هادي فلوس، عطيك 100 درهم بطل حرام، اش بدير لك 100 درهم؟ وشوفي جبنا لها 100 درهم وهكاك وبقات طامعه. ايوا جا راجلي قال لي شنو درتي اليوم؟ قلت ليه عاودت ليه، قلت ليه راه مشيت مع واحد المراة ولات مسكينه داتني وصبنت ليها وداكشي، عطاتني 100 درهم. ويقول فين هي؟ قلت له راه شتاتها من عندي امك. وقال شوفي من اليوم فلوس اللي تجيبها تعطيها لي انا، ماشي تعطيها لامي، سمعتيني؟ انا اللي كنعرف، وانا اللي كنصير هنا، وانا اللي غادي نحكم هنا، ماشي نتيا ولا امي. ما قلتش يقول لي هضره قدام مو، قال لي بيني وبينه. بقيت كنشوف الله يا ربي شهاد المكتوب هذا، هو يجر من هنا وهذا يجر من هنا، وانايا بعدا هذاك النهار بعدا كليت بحال الناس وشبعت في كرشي، ولقيتها بعدا ولدي حاجة وحده اللي دايرة فيا مزيان كتوكل ليا ولدي. قلت غنمني مهليه في ولدي موكلاه مشرباه ماشي مشكل، على قبالها نمشي نسعى لالا. ايوا صافي نفس ال plan. النهار الاخر تاني مشيت لهذيك البلاصة، جلست فيها شوي وحولت البلاصة. اختي يجي شي حد يعرفني، وراه ما عرفني حد، راه انا دايرة النقاب في وجهي وبعت على دربنا شحال بدروبه همايا وجلست. ايوا وهذاك النهار جمعت صريف زوين صراحة. تلاقيت مع نهار الجمعة اللي داز يعطيني اللي داز يعطيني، جمعت واحد 200 درهم. ايوا تنقول دابا شنو ندير وانا ما كتعطيني تا ريال، وقاتلني على الجوع وبغيت ناكل، وانا ندير حيت منها واحد 50 درهم ومشيت كليت تغديت ومشيت تنقلب. شوفوا باش تعرفوني راني محرومة بالمعقول، والله الا مشيت تنقلب على الطاكوس اللي ما عمرني دقتو ولا كليتو. كنت كنشوف لويساتي كيجيبوه كنشوف فيهم ريوغي كيدوزو، ما عمرني دقتو والله حتى مشيت كليتو هذاك النهار. عرفتي اول مرة ناكلو في حياتي، ماشي تاع اول مرة ناكلو، كليتو وشديت معاه الريب. مشيت لواحد المحلاب وشديت الريب، عاش كناكل بحال شي وحده ما عمرها كلات النعمة، وفعلا راه ما عمرني كليت النعمة، ناكل ونعاود ناكل ونعاود. بقى فيا ولدي مسكين اللي ما ديت ليه حتى شي حاجة زوينة وما نقدرش ندي ليه. ايوا صافي ومشيت دخلت وانا نخبيها، وليت عطيتها هي، قلت لها راه جفت غير واحد المرة الدروج وسميتو، ولقيت راجلي كاين تما. يلا بديت كنعاود داكشي وهي شحال جبتي تما، وعطيتو قاسية هذيك 50 150 درهم عطيتها عليه، ويقول لها هاكا من بعد 50 درهم dépanner بها وخلي لي انا الصرف راه عطا الله ما ندير به. تقول لي كيفاش ن dépanner بها؟ شكون اللي كيسير هنا؟ شكون اللي كيجيب الماكلة؟ هاي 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 تعطيني ديك 100 درهم وهاك 50 درهم قالك، ولاو تيقسموها على ظهري هكاك. كنشوف نقول الله ياخذ فيكم الحق في هذا النهار. عرفتي راه ما بقيت وليت غير بيعه وشريانه تمايا انا، وكلشي ولا طامع فيا. ايوا صافي بقيت على هاد الحال، وليت كنمشي للبلايص مرة على مرة نعطيهم مرة، وانا كنقول خاصني نبقى نخلي لراسي حتى انا شوية ونخبي شوية، ولاد الحرام ما غاديش يعقلوا عليا والله لا رحموني. شوفي غير فاش ما كنتش كنجيب لهم فلوس كي كانوا كيعاملوني، ودابا ولاو كيعاملوني صراحة تبدل التعامل ديال عدوسي. واخا هكاك ولا تخلي ليا الماكلة، نجي نلقاها مخلي ليا الماكلة، واخا ماشي شي ماكله ولكن المهم بعدا وليت مخليه ليا شي شوية. ما نكذبش لكم مرة على مرة كنشوف راسي وكنشوف العيشة اللي انا فيها وكنشوف راسي فين وصلت، وليت كنطلب واخا هكاك راه ما راضياش، واخا صراحة وليت كندخل صريف ومرتاحه، وبعدا وليت كنلقى الراحة. كنمشي وليت كندي معايا واحد الطريبي الصراحة كنديرو فوق راسي وندير هذاك النقاب، وليت مرتاحة ما بقيتش كنضرب تماره، وليت هاربه من ديك الدار اللي فيها النحس وفيها الصداع، ووليت واكله في كرشي. وقت الغد كنمشي شوية اللي كنخبي كنمشي نفطر فطور بحال الناس، الماكلة اللي ما عمرني كليتها مشيت وليت كنمشي ناكلها، وغير وقت الغدا ونمشي نتغدى. حتى انا نكذبش عليكم انا مشوقة غير الماكلة بعدا. هي الماكلة ما كناكلهاش بحال الناس، وليت ناكل ناكل ونشبع في كرشي، واي حاجة تصوروا كاع داكشي اللي كنخبي كنخليه لراسي ونعطيهم هما، كنمشي نخسرها كاملة فلوس الماكلة. بغيت غير ناكل غير نشبعت انا بحال الناس ونحس براسي كليت. كنت محرومة في دارنا وجيت عند هاد الناس الله ياخذ فيهم الحق وانا محرومة عندهم، وبقيت على داك الحال حتى لواحد الوقت وليت كنقول خديجة هادشي راه ما خدامش، جمعي راسك، ديري علاش ترجعي، شحال قدك تبقاي بحال هكا. صافي وليت صراحة كنصور صريف نيت في النهار وكناكل منه شوية وكنعطيها هي. صراحة بديت كنتقرم عليها، كنعطيها الا عطيتها النهار زعما مزيان عندي نقول لها راه عطاوني 100 درهم، عطاتني 60 درهم، هادشي اللي وليت كنعطيهم، كنعطيها 100 درهم الا عندي النهار مزيان، النهار كنضرب فيه مزيان كنعطيها 100 درهم، كنخلي ليا التدويره الصحيحة. والنهار اللي عندي عيان كنعطيها ديك 60 12 100، كنقول لها حرطت عليا وعطاتني هادشي كامل، وتبقى تخاصم وتعاير فيا هي وراجلي. كنخليهم منهم لبعضياتهم، قسموها واللي يتدبر منه ليها، ياك هو باغيني غير نخدم. وهي صافي ملي وليت كنجيب لها انا الفلوس مابقاش كتخرج تخدم نهائيا، كانت كتخرج هكا مرة تدبر هكا وتمشي دير ديك الفراشة ديالها وتسجل عند ولدها تزير وتقول لي سير خدم. دابا ما بقاش كتقول لولدها خدم نهائيا. وبقيت انا كنخبي ديك الفلوس وما بقيتش عرفت فين نديرها. كنجي للدار ودوك الحوايج اللي داروا فوق الماري تاع البرد كنخشيها فيهم، كان كل مرة كنمشي نتخشيها تما في وسط الحوايج، وتنقول شي نهار مشيت تجبدهم هي ولا جبدهم هو. راه بقيت كنجمع مرة على مرة، كنجمع شوية. نهار الجمعة كنمشي للبلايص، نبقى نمشي بكري وكنمشي للبلايص هكا اللي كيدوزو منهم الناس وداكشي اللي غادي للجامع، وكان تما كنجمع صريف زوين. الايامات الاخرى كنمشي للبلايص حدا المدارس، كنمشي حدا سميتو السبيطارات. وليت كنبدل البلاصة باش ما يعيق بيا حتى شي واحد وما يعرفني شي واحد، يقدر يعرفني بجلابتي ولا شي حاجة ما تعرفي هو يدوز ويشوفني. وليت صراحة راده البال، ولكن ما نكذبش عليكم انا لقيت الراحة هكا، واخا ما عجبنيش وما راضياش على هادشي اللي كندير. تقدروا تعايروني وتقولوا لي ماشي حاله هادشي اللي درتي، ولكن انا راه ضربت تماره كثيرة وعييت والله الا وليت باغا غير نرتاح. وعجبني الحال انني خدامه ومصوره مصيريف، ولكن ما ضرباش تماره ومرتاحه. ارتحيت من التماره تاع الدار وارتحيت من كل شيء وشبعت في كرشي وكذبش عليكم. وليت مرة كنخطف جليليبه عاديين بيجامه شي حاجة، تقول لي منين جاتك؟ تنقول لها عطاتها لي ديك المرة اللي خدمت عندها ومسكينه الله يكثر خيرها، هادشي اللي وليت كندير. ومرة على مرة كان هكاك وليت كنقول راه حتى انا خاصني ناخذ شي حاجة، واخا 20 درهم من هاد الفلوس كنعطيكم راه كنحتاج شحال من حاجة، وباغا نمشي غير للحمام وما عمرني مشيت ليه. ويقول لي اي هاي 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 وتحليك الفم، وحتى نتيا وليتي تعرفي الفلوس. وكيبقى يعاير ويخاصم. قلت لي وسمعات وعدوزتي وجات لي حتى هي قالت لي ما بقيتيش كتحشمي، وليتي باغا تشدي الفلوس حتى نتيا، وهاد الماكلة كنوكلوك علاه منين كنجيبوها، هاك كتحبي كتاكلي فابور. نقول لهم لا راه انا خاصني شي واخا 20 درهم، تنبغي ناخذ غير شي بيجامه انا بحال الناس، نشري غير دوينين لولدي. شوفوا يا غتخلوني نعود انا ناخذ 20 درهم ولا بقيتش خدامه. ايوا جيت سمعي اش داروا ليا والسبان والهضره، ما بقيتش كنسكت لهم لانهم راه ولفوها باردة. وصراحة راه هنيتهم، كل نهار نعطيها 100 درهم راه شكون بحالها. قلت لها انا هادشي اللي عندي راه قلت لكم، وهضروا حتى الغدا. وصافي وليت كنقصح قلبي صراحة، بديت كنتعلم انني نقصح حتى انا ونرد الهضرة وندير. راجلي تيجي يمد عليا يدو تنقول له شوف جمع يدك عيقتي، انا راه اخر مرة باقي تضربني. وي هاي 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 ويني راكي قال لي وليتي بوجاديه. اي هاي ملي تعلمتي هادشي؟ قلت لي كيفاش ملي تعلمت على هادشي؟ انت واش ولفتي تحقر عليا، ولفتي تضربني؟ نكذبش عليكم بديت كنقصح، ما بقيتش كي كنت صافي. عييت من الحقره وعييت من الدل وعييت من وليت كنرد واحد شوية الدقة على وجهي، ما بقيتش كنسكت. ما سمعوش ما بقيتش كنسكت، يتحب لكم نيت شي هضره. وغا هاد شوية هذا راه عند بالي راني بعدا شوية شوية وليت كنهز الدقة على وجهي واحد شوية. ايوا صافي وليت كنعطيها الفلوس ونقول لها شوف راه شديت 20 درهم ديالي، كنعطيها نيت 100 درهم ونقول لها غير باش يعطوني الثقة، نقول لها راه عطاتني 2400 وراني شديت 400. ايوا كتبقى كتحنزز فيا وتعوج وجهها وتخسر سيفتها وتسكت عليا. صافي وليت بعدا درت هذيك السبه، كنجيب شي حاجة هكا لولدي سميتو ما تيقولوا والو، تيقولوا راه زعما راه شدات شي حاجة. ولا وليت كنشري شي بيجامه كنقول لها راه جمعت الدرهم على 20 درهم على 20 درهم، ومشيت شريتها زعما ولا عطاتها لي واحد المراة. كنكذبش عليكم، وليت شوية ولا عندي ملابس داخلية بحال الناس، راه كانوا كاع مقطعين وحالتهم ايامهم. وليت انا مرة مرة نجمع شوية ونمشي للحمام، ما نقول لهم اليوم ما خداماش. وليت شوية شوية كنرقع راسي واحد شوية. ايوا صافي، نكذبش عليكم، جمعت واحد الحصيصه نيت، وليت خايفة شي نهار يلقاوها عندي تما، ولا شي نهار تمشي تجبد دوك الحوايج هو ولا هي، وهي تدخل لبيتي ولا الا لقيناها ونعود شي مشكل. ومبقيتش عرفت اش ندير، واش نمشي ندير بها شي مشيريع ونحيد بركة عليا من هاد السعايه. ولكن انا والله الا ورثت الراحة، ما بقيتش قاده على تما. راه كذب عليكم، هذا الحق الله نقولوا لكم. من كثرت ما ولات كتجيني فلوس باردة وانا مرتاحة، والله ما بقيت قاده على تماره، حيت تقهرت وضربت تماره بزاف وعييت. وليت مهليه في راسي بعدا شوية، وكسبت صحتي شوية، وليت ناكل بحال الناس، وشبعت في كرشي بحال الناس. راه هادشي اللي داز عليا راه ما يحس بيا غير اللي دايز منه. انا عارفاكم تقدروا تعايروني وتقولوا لي عطا الله الخدام يسري عري على كتافك، ولكن انا فاش جربت هادشي كذب عليكم لقيت الراحة. كنقول مرة مرة كنقول هو نمشي نقلب في ال ménage، قلب تاني، ولكن كذبش عليكم عييت بزاف. بركة راه هادشي اللي عاودت لكم راه قليل. جينا نعاود لكم داكشي نيت بال détail راني كنسى، اما نعاود لكم داكشي اللي دوزت نيت راه تبكوا معايا الدم، ماشي عاد تبكوا دموع. ايوا صافي، واحد المرة كنت كنسعى تما حدا البريد البوسطه، وكيبانوا لي العيالات كبار وداكشي كيدخلوا وداكشي، وانا نسول، بقيت نجمع مع داك ال sécurité كيدو خرجوا الناس يدوروا معايا داكشي، وسولته صافي هو اللي قال لي، راه قال لي ايوا حتى انت الا بغيتي تحلي عندنا شي حساب هنا وتجمعي هاد الفليسات راه يمكن لك. قلت له راه عايشي بركة، راه ما عندي زعما شي حاجة. قال لي راه يمكن لك تجمعيها هنا وداكشي وتحلي حساب بسميتك، وفين ما جمعتي شي حاجة كتجي تحطيها راه مزيانه. ايوا صافي، شرح ليا مزيان ومشيت في حالي، وبقيت كنفكر في داكشي اللي قال ليا. وفعلا النهار الاخر حيدت نقابي ومشيت نيشان غير للبوسطه، ديت معايا la carte ديالي وحليت حساب عندهم، حليت عندهم حساب وبقيت على داك الحال. يعني راه صراحة جمعت واحد البيريكه صحيحه نيت، وبقيت كنخدم وكندوز باش ما يعرفنيش داك ال sécurité وداك الشيء. بدلت هذيك البلاصة اختي، الدنيا والزمان هادي انا راه بديت كنقصح، ما بقيتش كي كنت واللي حاط عليا ولا شي حاجة. وكان الله يجعلني نصور غير 4000 كنمشي نحطها عندها، نحطها عندهم تما في البنكه في البريد، وندي لها هي ديك 100 درهم ديالها ولا 50 درهم ولا المهم كنبقى ندخل ليها ضروري ما نعطيها شي حاجة في النهار غير باش يميكو عليا ويعطوني التقار ويبعدوا مني. ايوا صافي، بقيت على داك الحال كنجمع ولحد هاد الساعة اللي انا كنهضر معكم فيها كان عندي واحد الحصيصه صحيحه وما بقيتش عرفت شنو ندير. كذب عليكم داكشي جيت نهضر معكم هنا، واش نحبس وندير شي مشروع ونقول لهم راه غير شي واحد عاوني ولا شي حاجة، ولا نكذب عليهم نيت ونمشي ندير شي مشروع ونبقى خدامه ونبعد الناس سعايه. واخا انا راه صراحة نكذبش عليكم ارتاحيت وكسبت صحتي وما بقيتش في ديك التماره الكحله اللي كنت فيها، وليت بعدا من الدار وبعدا من صداعها ومن بعدا من تماره ديال عباد الله يطحنوا عليا وما يعطوك حتى ريال، وشابعه في كرشي ومهليه في ولدي. وش غنقول لكم، والله ما عرفت اش غندير، واش نكمل في هادشي. وانا نكذبش عليكم انا جاني هادشي مزيان ليا ومرتاحه فيه وما عرفتش شنو ندير، واش نصبر حتى نجمع شي ثمن شي appartement نشريها ونكريها ونشد فلوسها، ولا ندير شي بيع وشري كي قلت لكم. ما عرفتش منين نبدا، انا تالفه. تقدروا تعايروني تسبوني تقولوا اللي عجبكم، انا اللي دايزه من هادشي وانا عارفه هادشي ما خاصنيش نديرو، وكان خاصني نصبر ونمشي ندير شي خدمة واحدة اخرى اللي مزيانه، ولكن هذا لا، هادشي اللي عطا الله. هنا كتسالي القصة ديالنا الجميلة ديالي. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتعطونا الراي ديالكم وتبارطاجيو الا قدرتوا قدر الامكان، تخلونا تعاليق زوينة بحالكم. والسلام عليكم، ميعادنا في القصة الجاية ان شاء الله.